Trading راه vraiment ساهل الا انت ما عقدتيهش في راسك. Okay، تصنت معايا مزيان، غنوريك واحد الموديل كيطرا غالبية الاوقات، كيطرا تقريبا 90% ديال الاوقات. Okay، غناخذوا على سبيل المثال دابا غير الناسداك، وكتقدر تجربوا في ناسداك، في اليورو، في ال gold، فين ما بغيتي، كيطرا اغلبية الاوقات. تصنت مزيان. السلام عليكم الدراري البنات، نتمنى تكونوا الامور على خير وبخير. So basically اللي بغيت نوريك دابا هو هذا الموديل هذا. تخيل معايا نتايا هذا ال box الاحمر هذا هو اسيا، هذه هي la session ديال اسيا. كنرسم ال high ديالها وكنرسم ال low ديالها. Okay، وكنتسنى واحد من هاد الجوج هذا يتخدا. Okay، في هذا السيناريو هذا تخدا لي اسيا high. اشنو طار لي الثمن هنايا؟ الا لاحظتوا قبل كان الثمن كيرينجي، الثمن شنو دار؟ Manipula الفوق. Okay، يعني طرا لي sweep هنايا. في هذه الحالة هذه شوف معايا الثمن كي ملي كيسويبي الفوق شو كيمشى لتحتاني. Okay، يعني مشى لاسيا low. واخا ركز معايا في المثال الثاني اللي غنوريك عاوتاني. Okay، ناخذ هذا المثال الثاني عاوتاني. كترسم الاسيا low ديالك، كترسم الاسيا high ديالك. Okay، مني كتسنى واحد منهم يتضرب. دابا في هذه الحالة هذه تضرب لنا اسيا low. اشنو كنتسنى؟ كنتسنى شي change in state of delivery، okay، او لا شي market structure shift. Alright، so يعني شنو عندي هنايا؟ لاحظ معايا الثمن شنو دار، جا سويبا اسيا low، جا شنو دار هنايا؟ كريي لي هنايا SMT. Okay، mais لاحظ معايا شنو دار، دار لي change in state of delivery. Okay، يعني الا ما شتيهاش انت تقدر تدخل هنايا. لاحظ معايا الثمن دار change in state of delivery، تقدر تجي نتايا تدخل هنايا، تحط stop loss ديالك على هذا ال low هذا وتارجيتي اسيا high. Okay، غتقول لي واه بزاف، اجي نوريها لك في مثال عاوتاني واحد اخر. لاحظ معايا الثمن شنو دار، عندي اسيا low، عندي اسيا high، الثمن نزل ياك، خدا لي اسيا low. اشنو كنتسنى؟ كنتسنى change in state of delivery او لا market structure shift. Okay، في هذه الحالة هذه وقع لي change in state of delivery هنايا. Okay، اشنو كاين هنايا؟ عندي inversion fair value gap، عندي order block. يعني شنو غندخل؟ غندخل في change in state of delivery. اشنو غنتاركيتي؟ غنتاركيتي اسيا high. ها هو تخدا هنا. Okay، ما تقتيش عاوتاني، اجي نعطيك مثال واحد اخر. لاحظ معايا اسيا high، اسيا low. Okay، كنتسنيت يتخدا واحد منهم، تخدا اسيا high، جا الثمن خداه. اشنو كنتسنى؟ كنتسنى change in state delivery معها valid market structure shift. Okay، الثمن بقى غادي غادي، ما دارش ليا شي valid market structure shift. فين طرات لي ال valid market structure shift؟ طرات لي هنايا. Okay، اشنو غندير؟ كيفاش غادي ندخل؟ كاينه الدخلة ديالي، خديت انا ال range ديالي premium discount، دخلت من ال equilibrium، يعني غنجي ونحط l'entrée ديالي هنايا. لاحظتي معايا الثمن ما رجعش ليها، ما رجعش لل equilibrium. Okay، ها هو رجع ال equilibrium هنايا. غنحط stop loss ديالي هنايا وغنحط TP ديالي على اسيا low اللي هو هذا. Okay، لاحظ معايا الثمن ما جاش ليه. نزيدك مثال واحد اخر ولا ما نزيدكش؟